شوف، الدراري كيهربوا من الزواج ماشي حيت خايفين منه، ولكن حيت خايفين انهم يتحرجوا من الاب والام ديال ديك السيدة اللي غادي يخطبها. فاش الدري يسمع اول سؤال واش عندك الدار، واش عندك الطوموبيل، راه automatiquement غادي يدير بناقص. واش انت يا سيدي النهار الاول فاش مشيتي تزوجتي واش كانت عندك الدار والطوموبيل؟ اكيد لا، و la plupart لا. بديتي من الاول حتى وصلتي لهاد ال niveau اللي نتايا فيه اليوم. واصلا في هذا الوقت هذا ديالنا راه الدري ما كيجي يخطب البنت حتى كتكون باغاه هو باغيها، وواخا يكون عنده ولا ما عندوش ولا على قد الحال، فاكيد غادي تكون عايشه معاه مرتاحة حيت باغاه. لا، هما الانسان اللي باغاه كيزيروه باش يجيبوا لها انسان لاباس عليه يقد يعيشها في العذاب. تقد ما تكونش مرتاحة معاه، تقد تكون هي معاه ولكن قلبها في جهة اخرى. فهاد الشيء هذا اكيد ماشي معقول.